هاي لك الدخلة تاع البازار، بازار حمزه. هاي لك، voilà. حنا نهضروا على الدخلة هذه اللي مكتوب فيها، هاي لك مركز تجاري حمزه. تدخلوا من الدخلة هذه، كملوا قباله، دوك نوري لكم من الداخل. donc هاي لك الدخلة اللي وريتها لكم من برا. هاوليك كي تدخلوا منا، كملوا هكذا يا قباله، شوفوا حتى تلحقوا لهنايا. هاوليك المحل رقم 67. هذا كي صورت لكم المرة اللي فاتت كانوا مازال ما فتحوش، plutôt كانوا يعمروا فيه. voilà، كيما راكم تشوفوا راهو خير كبير. قعدوا معايا دوك نشوفوا كامل واش كاين. يعني هما plusieurs magasins، ماشي غير حانوت واحد. donc عندهم هذا رقم 67، وكاين تاني منا، شوفوا juste قدامه، وعندكم دروج هكذا باش تطلعوا، وكاين المحلات الاخرين منا. اقعدوا معايا نوري لكم كل حاجه، بالك راكم حاصلين وراكم رايحين تلقاو الحل في هذا la vidéo ان شاء الله. اقعدوا معايا، ما عندكم وين تروح. de toutes les façons هما عندهم الحوايج تاع beaucoup plus تاع ولاد، d'accord؟ الاولاد اللي راهم حاقرينهم في كل مرة في كل عيد تلقاو beaucoup plus الحوايج تاع البنات وكامل. donc اللي راهي حاصله راهي رايحة تلقى ان شاء الله. شوفوا من عام وعامين حتى l'adulte، voilà، 50 60 plus. والحاجة المليحه في هاد الحوانت انهم عندهم les mêmes modèles كيما تاع الصغير كيما تاع، par exemple un papa يحب يلبس كيما وليدو نهار العيد، يخرجوا يهبلوا ما شاء الله عليهم، يخرجوا تحفه. imaginez la même tenue pour le père et le fils، يخرجوا تحفه. قعدوا معايا. en plus عندهم حاجة بالطبع والشان pour les gens classe، الناس اللي تحب حاجة بالطبع. هيا بنا. كيما راهو باين معاكم، les baskets عندهم بزاف les modèles فيهم، ويجيبوا حاجة في الشباب، يجيبوا حاجة شابه ما شاء الله، حاجة كما يقولوا في ال goût، le premier choix، حاجة بالطبع والشان. وكي تزيدوا ان شاء الله تروحوا لعنده وتقولوا له جينا من عند همسات، من قناة همسات خديجه، راهم رايحين يتهلاو، يعني ما شاء الله عليهم. تلقاو que ce soit تلقاو صاحب المحل ولا تلقاو الوليدات اللي يخدموا عنده، عندهم des modèles تحفة تحفه. شوفوا هنايا، انا نصور لكم تاع الفيترين، على نحطهم في la vitrine. كيما هذه l'araignée، عندهم كامل les modèles تاعها، que ce soit في الكبير ولا في الصغير. دوك نزيد نوريكم من الداخل. شوفوا كيما التريكو، هاوليك راكو تشوفوا عندهم بزاف بزاف les modèles فيهم، من الصغير حتى l'adulte، c'est ça؟ Très bien. Le pull منين يبدا حتى لوين هكذا باش ما نتعبكش بزاف؟ 2800 ل 3800. Très bien، donc من 280 الف حتى ل 380 الف. دوك نزيد نقرب نوري لكم un peu de détails. les pantalons تاني، que ce soit في الجين، في ال combat، كامل انواع السروال متوفرة كيف كيف، من الصغار حتى الكبار، ربي يبارك. اقعدوا معايا دوك نوريكم كل شيء عن قرب. نسقسيكم، هيا ونقرب لكم شوية هكا باش تاخذوا واحد الفكره. alors قل لي برك على التوصيل، est-ce que مازالكم تعملوا توصيل؟ Bien sûr، disponible. Très bien. متوفرة. يا très très bien. donc التوصيل 58 ولايه. donc انا درنا هكذا، نقرب لكم باش تشوفوا les modèles، صوركم بالعقل comme si نتوما راكو هنايا هكذا، باش البعاد beaucoup plus يغيدوني الناس تاع الولايات مساكن ما يقدروش، تعجبهم الحاجة ما يقدروش يجوا. donc راهم كما نقولوا خبر مفرح هذايا، راهم يعملوا توصيل، يعني خيري من دارك ابعتي لهم. انا رايحة نحط لكم numéro التليفون هنايا، فيه الواتساب وفيه الفايبر، بعثوا لهم فين ما ساعدكم. تقدروا même تعيطوا لهم appel. Bon، je préfère انايا واتساب ولا فايبر باش تقدروا تبعثوا لهم la capture. قال par exemple انا عجبني هاد le pull، ناخذ له capture d'écran، OK، بعثوا لهم في الفايبر ولا واتساب، قال حبيت هدايا في l'âge هدايا، فهمتوني؟ ويزيدوا يوروا لكم هم. على كل حال انا نعطي حاجة شابه كلها. كاين تاني هاد le modèle de pull، شوفوا معايا هذا par exemple، la dernière fois كي صورت لكم ما كانش. اصبروا نسيي نزومي لكم، je sais pas، ان شاء الله برك يكون واضح معكم par rapport l'éclairage et tout. شوفوا le modèle هدايا دار 4800، 480 الف. فيه اللونين هذا، يعني راه متوفر بالاسود والابيض. يبدا من 8 سنين حتى ل 16 سنه، و vraiment la qualité، يعني منا من البعيد راني نشوف فيها la qualité ما شاء الله، très bien. حقيقة شوفوا المحل هذا ماشي نشكر لكم ولا، toutes les façons بازار حمزة ماهوش بعيد، تقدروا تضربوا طليله بالمترو تجيو عادي وروحوا لعندو. انا وريت لكم كيفاش تدخلوا وكيفاش روحوا لعندو، شوفوا بعينيكم، ما تقولوش خديجة راهي تشكر، روحوا لعندو وتشوفوا سلعته، يعني ربي يبارك. Voilà، عندنا تاني le gilet هكا، هذا تاني فيه الصغير وفيه الكبير، ياك؟ شوفوا شوفوا، تعرفوا شكون الناس اللي يجيو لهنايا؟ شكون الناس اللي ننصحهم يجيو لهنا؟ الناس اللي تحب quelque chose de classe، الناس اللي تحب حاجة كيما نقولوا الله الله بالطبع والشان. عندهم اللي يحبوا la marque. Voilà، قال par exemple انت شريتي في la marque وتحبي حاجة بالطبع لوليدك، كيف كيف راح يخرج ثاني beau gosse هو ثاني نهار العيد، علاش لا؟ لا، شوفوا عندهم vraiment، شوفوا ما شاء الله. و les modèles، bien sûr، chaque modèle فيه les couleurs تاعو. هاليك شوفوا في ال Burberry، ربي يبارك، plus les couleurs disponibles. وكيما راكم تشوفوا، ها من الصغير للكبير، تبارك الله. Pour les pantalons، بالنسبة للسروال خاوتي وخواتاتي، هكذا نبداو من هنايا بال classique sport. دوك نسي نفتح لكم واحد ولا زوج باش تاخذوا فكره. يعيشك. Voilà le classique sport، حاجة في ال moderne. يجوز مع بزاف شابه. ال chemisier، يجوز مع تريكو. Voilà، يجو كيما حطيتهم يجيو. دورنا تاني نشوفوا ال classique sport، معروف beaucoup plus خدمتوها لك فلاير، très beau. منين يبدا l'âge تاعهم هذوما؟ هادو يبدا من 6 سنين حتى 14. من 6 سنين حتى ل 14 سنه. هادو داروا 3800. Voilà. 200. Donc c'est 200، d'accord، 280 الف هكا. Voilà، 280 الف، فيهم الالوان bien sûr. و l'âge يبدا، اش قلت لك؟ يبدا من 6 سنين حتى 14 سنه. من 6 سنين حتى ل 14 سنه. هذيك donc شفتوا à peu près le modèle هذا، تقدري تلبسيه له مع كمجه كما قال لكم، تقدري تلبسيه له مع تريكو، يجوا ثاني مع basket، يجوا très très beau، حاجة de moderne، يخرج وليدك الله الله في نهار العيد. دوك نزيد نوري لكم، مازال bien sûr ال jean حاضر وبقوه. الجين ربي يبارك، شوفوا لي الجين مثلا منين يبدا السومه؟ السومه عندنا 480. يبدا من 480 ولا كامل les jeans 400؟ كامل 400. كامل les jeans 480 الف، من حاجه ما شاء الله. عندنا كيما هذا دخلوا جدد، كاين تاع LV. Louis Vuitton، هذيك يحبوا حاجة هكذا في l'imprimé ثاني شباب، ça fait ça diffère، يعني حاجة مغايرة مختلفة عنا. D'accord. والالوان bien sûr، les couleurs ديالو disponibles. هاوليك اي حاجة حبيتوها بعثوا لهم في numéro التليفون اللي راه ظاهر معكم في اعلى الشاشه. هاوليك، يستلمك يعيشك. هاوليك le numéro de téléphone، ماشي تروحوا تخلوا هذا الرقم وتبعتوا تدخلوا لصندوق الوصف. ما على باليش، انا مانيش نعرف نفهم لكم ولا. هاوليك الرقم تاع اصحاب المحل. كل ما ندير لكم une vidéo نحط لكم هنايا ارقامهم بال Viber وبالواتساب باش تقدروا تتواصلوا معاهم. نتوما لا لا، ماشي باش parle pas de tout le monde. كاين ناس تخلي الرقم هذا اللي قدامها وتروح حتى لصندوق الوصف وتفتح ويدخلوا يبعثوا لي. Toutes les façons، انا كاين des détails بزاف اللي ما نقدرش نعرفهم، je préfère تتواصلوا مع اصحاب المحل. Voilà، كاين تاني هكايا. هاد meilleure qualité في ال combat. Voilà، في ال combat. هادو 400. ال combat منين يبدا؟ فيه الصغير؟ فيه سنة 8 سنين، يبدا من 8 سنين. D'accord، à partir de 8 ans. من هيك دوك نلحقوا. Justement، à partir de 8 ans. حتى 16. Voilà، de 8 à 16، 8 سنين حتى ل 16 سنه، toujours les couleurs disponibles وال qualité ما تخموش كامل عليها في المحل هذا. La qualité منها ما كان له كامل نهضروا عليها. في ال combat شحال قلنا السومه؟ هادو 480 وعندنا 420. 480، وكاين موديل تاع 420 الف. هاوليك هادوما بالنسبة les modèles تاع الصغار. ايوا، عندنا. على بالكم واحد les modèles combat شباب. يغيروا يهبلوا، شوفوا. بزاف، كاين هذا كاين بزاف موديل. Non، المحل هذايا je vous conseille fortement باش تجيو ليها. خلاص، بصح هذه نجيبوا الجديد تاعهم ان شاء الله. ما شاء الله، منا ما تجيو بالك يكونوا زادوا جابوا حوايج اخرين، دائما الجديد. الجديد طريب كل يوم كاين. انا ما نخدموش غير في العيد، même مور العيد. Exactement، donc على طول السنه، ماشي غير في العيد. راهم عندهم كيما نقولوا une série de magasins. دوك نزيد نطلع الفوق، نزيد نوري لكم واش كاين. شوفوا لي ثاني هادو ما عجبوني ثاني، شوفوا في Louis Vuitton هادو ثاني جدد. هادو بالاخر تاعو. Ensemble بال pantalon et tout. هذا دخل البارح. ما شاء الله. شباب، Vuitton فيه deux. Même le pantalon imprimé يجي البونطالون تاعو شنو. هادو منين يبدا l'âge تاعهم؟ هادو من 2 ans حتى 16 سنه. من عامين 16، من عامين ل 16 سنه، فيهم الالوان. Ensemble شباب. شباب. فيه deux couleurs، noir. صراحه، شفتوا كيفاش السلعة تاعهم دايره، ما شاء الله. كان هكذا كان السروال تاعو جديد. ما هضرناش على السومه، قلنا برك هذا باش ياخذوا فكره. 8800 وهادوما 10800. 8800، 10800 l'ensemble كامل. هذا يجيب البونطالون تاعو، donc deux pièces في هذا الموديل، وهذا 3 pièces، donc يجيب voilà. بس شوف نزيد نقرب لكم زيد هكا. قربي باش يشوفوا. عاود وري لي برك السروال هكذا باش ياخذوا فكرة قداش يجي. هاو سروالك. هذه فيها السروال. هاو لك سروالك قريب ها. السروال يجي فيها هاو imprimé. لك سروالك يجي. هذا بالنسبة للناس البعيدة تما باش ياخذوا الفكره. هكذايا. هذا قلنا 10800. قريب فيه la veste. 1,080,000. En plus عندها جي الاخر تاعها قلمونه. imperméable ال veste تاعها. قريب قلمونه تاعها شغل démontable، تسمى تقدر تنحي قلمونه. ايا. Avec ال pull تاعها قريب. في demi-manches. لا، manches longues، manches longues. اه manches longues. بصح واش demi-saison خفيف ماشي. demi-saison، donc même الا كانت سخانه تقدري تنحي له الفيستا، voilà. قريب. ما شاء الله. عندك هكذا ثاني في الكوتشي. الألوان شباب متوفرة السروال فيها. تاعو. هذا ما في الكوتشي بالسروال، deux pièces هادو. 700 هذايا قريب ها. شحال دار؟ 700 دينار. 700. هذا دار 700,000. قريب qualité. في الكوتشي، شوفوا. qualité روعه. كاين عندهم سلعه، يعني ربي يبارك. نعاودو نولوا l'ensemble هذايا اللي قلنا دار 8800 هكا 800. وفيه le noir. فيه هادوما زوج الوانات، donc في الابيض وفي الاسود. عندك هكذا ثاني 3 pièces دخل جديد هذا. هذا ثاني كما شابيني، شوف قول هذا. ربي يبارك، هذا 3 pièces هذا شباب. في الكوتشي وفيه الباش ما تاعو. شاء ها الله، ما الباش شاء تاعو. الله. اصلا عندنا الباش هذا. تاعو ثاني سروال شباب، ها سروال شنو كاس. Très très beau. قريب. الناس اللي يحبوا حاجة بالطبع، je vous conseille اروحوا ضربوا طليله هنا قبل ما تروحوا تشرو ailleurs. و les pulls، voilà. لاكوست. لاكوست هذا 3 pièces toujours. التليفون تاعو manches. شوف. هذا خلاص كاع بقى دخلاني. شوف لي la qualité. تاعو ان شاء الله. تاع le tissu. انا ماناش نجيبو سلعه نطلصو. حاجة unique تاع كي تلبسي لوليدك ما كانش اللي تلقايه لابس كيما هو. زعما ما نصيبكش موديل حاكم ما يطولش منه باش ما يطلصش، كيفاهموا. Très bien. ونجيب préfère les clients تاعنا. أكيد. ما يلقاوهاش دايرة هاي. ما شاء الله. Les pulls، je peux pas، ما نقدرش يعني نوريكم كلشي، كلشي عندهم، يعني ربي يبارك السلعه. دوك نزيدو نطلعوا الفوق ونشوفوا واش كاين. البارح اليوم شفت. سبحان الله العظيم. شوفوا لي par exemple كيما l'araignée، انا قلتها لكم في بداية la vidéo، كامل انواع l'araignée راكم رايحين تلقاوهم هنايا كامل بالالوان ديالهم، بالموديلات تاعهم. هما عندهم اسامي، كنت عارفه اختكم خديجة ماشي ما تعرفش مليح. ها لك شوفوا لي قلت لك لا راكي تحوسي على l'araignée، روحي لهنايا راكي راح تلقاي كامل الانواع متوفرة. هادو مازال vraiment ما حطينا الجديد تاعهم. هاي لك الموديل هذا. هذه الرعده. طلبية. ايه راني مثقفه. تعرف فيها هذه شابه بزاف. مازال يوم هادو يدخلوا trois modèles جدد. ان شاء الله. مازال تكون سنة ان شاء الله. من 35 ل 43. عندي ثاني شحال شحال من 35 ل 43. شفتوا كيفاش قلت لكم يقدر الاب يلبس مع وليده. شوف عليه الموديل هذا ثاني يعجبني للوليدات، je sais pas pourquoi. كان noir، ال beige و le blanc قريب. D'accord، هاوليك ال noir ديالو وهاوليك هذا البيج وفيه ثاني هذا الابيض. البيج هذا. وفيه هذا ال blanc البيج. تاعو. وفيه ال blanc ديالو هذاك الفوق نشوفه. Le blanc طالع الفوق هنا، بالك يكون خلاص ال blanc. كاين الجيري تاعهم 780، les qualités في les gilets كاين. ما شاء الله. راكي تروحي partout، بليده. بالواد شغل وليتي شغل لو يعرفوك. كاين ثاني l'ensemble كيما هكايا، كيما قلت لكم ما ديروا les captures تاعكم اي حاجة عجبتكم وبعثوا لهم. ها هو الرقم قدامكم، فيه الفايبر وفيه الواتساب. شوفوا لي فيه le gilet وفيه le pull avec capuche وفيه السروال ديالو. هاوليك ثاني لون، ما شاء الله تبارك الله. هاوليك هذا في الارماس. هاوليك l'ensemble اللي كنت وريته لكم قبيله، شوفوا هذا في الكبير، هاوليك de 8 à 16، فيه ثاني الصغير ديالو. Voilà، في 3 pièces، donc بال هاوليك le body نتاع الداخل والفيستا في l'imperméable، حاجة في الخفيف، و la capuche démontable، تحبي ديريها تحبي تنحيها، ولا السروال ديالو. Voilà، donc هكذا ما تخميش كامل، شري الصباط وانت تهنيتي، ما تقعديش تخمي كل حاجة وحدها. وهدايا شوفوا ليه هذا في ديور، عندهم le motif هدايا في ديور، شوفوا شحال شباب. مليحة كي تكون حاجة تاني في ال simple، ما شاء الله. وكاين غوتشي. احمد غوتشي. هدايا دوك نزيد نوريكم هاليك ال deuxième motif تاعو. ها. شتوني. يتشابهوا هما. ايه، c'est presque le même ensemble، برك تسمى حبينا نوري لكم باللي فيه deux motifs différents. الفيستا هذيك تاني شابه في Louis Vuitton، la beige. شابه بزاف هذيك. هذيك فيها غير هذاك اللون. شوفوا لي تاني الفيستا هذه شابه، هذه elle m'a attirée من البعيد. شوفوا، فيها في ال Fendi هاليك وفيها في Louis Vuitton، كل واحد كيفاش يحب. فيها تاني هكذا، اللي ما تحبش في البيج ولا، فيها تاني اللون الاسود. ما شاء الله، هذه متوفرة من 8 سنين ل 16 سنه، d'accord. شحال قلنا السومه هذه؟ 8200. 8200، 8200، 820. شوفوا لي تاني كان هاد l'ensemble très très beau، il m'a attirée من الدخله. شوفوا شحال شباب، 3 pièces toujours. شوفوا كيفاش يجي فيه الفيستا ديالو، هذا روعه، فيها ستير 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 خديجة والديجات. هبي يجي معك. هاوليك، شتا كيفاش يجي فيه le pull، هاوليك le pantalon تاعو، شباب شباب شباب. لبستو هذا باين بلي يخرج تاع très beau، ما شاء الله. شوفوا فيه ال gris، هاوليك ال gris ديالو، وفيه وراه اللون الاخر. noir ولا gris ولا. Voilà، وفيه، voilà، فيه اللون الابيض. كان فيه الفرو. Le modèle هذايا دار 1,080,000، mais ضربه وحده وانت تهنيتي، يعني زيدي غير هذيك ال basket و c'est bon. ودركا خرجنا من المحل، هاوليك المحل، هاوليك هنايا.